حلقتنا النهارده مميزه جدا، وهي عن افضل 3 طابعات بيشتغلوا بنظام الخزانات الخارجيه او التنكات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر، وهي الطوابع الابسون ال 4156 ايكو تانك، والطوابع الكانون بيكسيما الجي 3420 ميجا تانك، والطوابع الاتش بي 415 انك تانك. ومن خلال حلقتنا النهارده هنعرف مع بعض مواصفات الطابعات وعيوب الطابعات وايه الفرق او الاختلاف ما بين الطابعات. كل ده هنعرفه مع بعض بس بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده عن مواصفات واختلاف والعيوب ما بين افضل 3 طابعات بيشتغلوا بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر، وهي الطوابع الابسون ال 4156 والكانون بيكسيما الجي 3420 والاتش بي 415. وان شاء الله الحلقه تنال اعجابكم. واول حاجه هنبدا بيها وهي مواصفات الطابعات. الطوابع الابسون والطوابع الكانون والطابع الاتش بي 3 في 1. يعني ايه 3 في 1؟ يعني 3 وظائف او 3 اجهزه في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. وهتلاحظ ان الطوابع الابسون اخرها كلمتين ايكو تانك، والطوابع الكانون اخرها كلمتين ايضا وهي ميجا تانك، والطوابع الاتش بي اخرها كلمتين وهي انك تانك. وهي معناها ان الثلاث طابعات بيشتغلوا بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر. والطوابع الابسون ال 4156 والطوابع الكانون الجي 3420 والطوابع الاتش بي 415 طابعات سائله بيطبعوا بالاسود والالوان، مش طابعات بودره ولا طابعات ليزر. يوجد بالطوابع الابسون 5 زجاجات حبر، 3 ملون و2 اسود. والرقم الاحبار اللي موجوده في الطابعات الابسون هي 101، والاحبار تكفي الى ما يقارب 14000 ورقه باللون الاسود او 5200 بالالوان. اما الطوابع الكانون يوجد بها 5 زجاجات حبر، 3 ملون و2 اسود، ورقم الاحبار هي 41، والاحبار تكفي الى ما يقارب 12000 ورقه باللون الاسود او 7700 ورقه بالالوان. اما الطوابع الاتش بي يوجد بها 5 زجاجات حبر، 3 ملون و2 اسود، ورقم ازاز الحبر هي الالوان جي تي 52 والاسود جي تي 51، والاحبار تكفي الى ما يقارب 15000 ورقه باللون الاسود او 8000 ورقه بالالوان. اما سرعه الطباعه والنسخ في الطوابع الابسون ال 4156 10 ورقات باللون الاسود في الدقيقه و5 ورقات بالالوان في الدقيقه. اما الطوابع الكانون الجي 3420 سرعتها 9 ورقات باللون الاسود في الدقيقه وكمان 5 اوراق بالالوان في الدقيقه. والطوابع الاتش بي 415 8 ورقات باللون الاسود في الدقيقه و5 اوراق بالالوان في الدقيقه. اقصى حجم تقدر تستخدمه في الثلاث طابعات معاك الى حجم الاي 4، لكن وزن الورق اللي تقدر تستخدمه في الثلاث طابعات معاك من 65 جرام الى 280 جرام. والطوابع الابسون ال 4156 والطوابع الكانون بيكسيما الجي 3420 والطوابع الاتش بي 415 تقدر من خلالهم تطبع على حواف الورقه من خلال خاصيه البوردرليس فوتو برينتنج. الطوابع الابسون ال 4156 والطوابع الكانون الجي 3420 والطوابع الاتش بي 415 فيهم خاصيه انك تقدر تطبع من خلال الراوتر الواي فاي، ولو ما عندكش راوتر واي فاي تقدر تطبع من خلال خاصيه الاتصال المباشر بدون استخدام الراوتر واي فاي ولا استخدام الكابل يو اس بي. يوجد بالطوابع الكانون بيكسيما الجي 3420 شاشه 2 سطر او شاشه 2 لاين، ومن خلال الشاشه ال 2 سطر هتقدر تستخدم جميع وظائف الطبعه واعدادات الطبعه وكمان اعدادات النسخ. والطوابع الاتش بي 415 يوجد بها شاشه 1 سنجل صغيره جدا، والشاشه الموجوده في الطوابع الاتش بي 415 امكانياتها محدوده بسبب صغر حجم الشاشه، لكن الطوابع الابسون ال 4156 لا يوجد بها شاشه نهائي. الطوابع الابسون ال 4156 والطوابع الكانون الجي 3420 والطوابع الاتش بي 415 مدعمين لجميع اصدارات الويندوز وكمان مدعمين لجميع اصدارات الماك. الطوابع الكانون بيكسيما الجي 3420 عليها ضمان 3 سنوات في حاله انك سجلت بياناتك وبيانات الطبع على الموقع الرسمي الخاص بكانون، وسنه واحده فقط في حاله انك لم تسجل بياناتك وبيانات الطبع على الموقع الرسمي الخاص بكانون. لكن الطوابع الابسون ال 4156 والطوابع الاتش بي 415 ضمانهم سنه واحده فقط من تاريخ الشراء. وبكده خلصنا مع بعض مواصفات الثلاث طابعات. تعالوا نعرف مع بعض الفرق او الاختلاف ما بين الثلاث طابعات. واول اختلاف معانا ان الطوابع الاتش بي 415
415 بتطبع وتنسخ عدد اوراق اكتر من كانون البيكسيما جي 3420 والابسون ال 4156، وهي بتطبع وبتنسخ 15000 ورقه باللون الاسود او 8000 ورقه بالالوان. لكن الكانون بيكسيما جي 3420 بتطبع وبتنسخ بالاسود 12000 ورقه وبتطبع وبتنسخ 7700 ورقه بالالوان. اما الطوابع الابسون ال 4156 بتطبع وبتنسخ الى ما يقارب 14000 ورقه باللون الاسود او 5200 بالالوان. تاني اختلاف معانا ان الطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 يوجد بها شاشه 2 سطر او شاشه 2 لاين، والشاشه دي هتسهل لك استخدام الطبعه ووظائفها واعداداتها بكل سهوله. اما الطوابع الاتش بي يوجد بها شاشه 1 سنجل صغيره جدا، ومن خلال الشاشه اللي موجوده في الطوابع الاتش بي 415 هيبقى في صعوبه في التعامل مع الطبعه بسبب صغر حجم الشاشه. اما الطوابع الابسون ال 4156 لا يوجد بها شاشه نهائي. ثالث اختلاف معانا وان الطوابع الابسون ال 4156 سرعه الطباعه باللون الاسود 10 ورقات في الدقيقه، وسرعه الطباعه بالالوان 5 ورقات في الدقيقه. غير ان الطوابع الابسون فيها خاصيه اسمها الطباعه السريعه اللي بيوصل سرعتها في الطباعه 33 ورقه باللون الاسود في الدقيقه و15 ورقه بالالوان. في حاله انك استخدمت الطباعه السريعه في الطوابع الابسون جوده الطباعه هتقل، لكن سرعه الطباعه والنسخ في الطوابع الكانون البيكسيما جي 3420 9 ورقات في الدقيقه باللون الاسود و5 ورقات في الدقيقه بالالوان. لكن الطوابع الاتش بي 415 سرعه الطباعه بالاسود 8 ورقات في الدقيقه، وسرعه الطباعه بالالوان 5 ورقات في الدقيقه. رابع اختلاف معانا ان الطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 يوجد بها خاصيه الطباعه على البانر الى اقصى حجم 1200 ملم من خلال خاصيه البانر برينتنج. لكن الطوابع الابسون ال 4156 والطوابع الاتش بي 415 لا يوجد بهم هذه الخاصيه. خامس اختلاف معانا ان الطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 عليها ضمان 3 سنوات في حاله انك سجلت بياناتك وبيانات الطبعه على الموقع الرسمي الخاص بكانون، وسنه واحده لو ما سجلتش بياناتك وبيانات الطبعه على الموقع الرسمي الخاص بكانون. لكن الطوابع الابسون ال 4156 والطوابع الاتش بي 415 عليهم ضمان سنه واحده من تاريخ الشراء. سادس اختلاف معانا ان دقه الطباعه او ريزولوشن الطباعه في الطوابع الابسون ال 4156 5760 في 1440 دي بي اي او نقطه على البوصه. اما الريزولوشن الخاص بالطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 4800 في 1200 دي بي اي او نقطه على البوصه. لكن دقه الطباعه او ريزولوشن الطباعه في الطوابع الاتش بي 415 يصل الى 4800 في 1200 دي بي اي او نقطه على البوصه، وده من خلال تعليه جوده الطباعه من خلال الحاسب الالي يدويا. وبالتالي جوده الطباعه في الطوابع الابسون اعلى من الكانون ومن الاتش بي. والطوابع الابسون ال 4156 والطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 والطوابع الاتش بي 415 تقدر تطبع على حواف الورقه من خلال خاصيه البوردرليس فوتو برينتنج. وغير مرفق مع الثلاث طابعات الكابل اليو اس بي، والكابل ده مهمته انك تقدر توصل الطبعه من خلال جهاز واحد اذا كان كمبيوتر او لابتوب. والثلاث طابعات مدعمين لجميع اصدارات الويندوز وايضا مدعمين لجميع اصدارات الماك. ودلوقتي انتهينا من فقره الفرق او الاختلاف ما بين الطوابع الابسون ال 4156 والطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 والطوابع الاتش بي 415. وجه ميعادنا مع عيوب الطابعات وازاي نحافظ على الطابعه. اول حاجه لازم تعرفها ان الثلاث طابعات دول طابعات سائله او طابعات انكشاف او طابعات نفاثه، فما ينفعش تركن الطابعات لفتره بدون ما تستخدمهم، لان لو ركنت الطابعات لفتره بدون ما تستخدمهم الحبر هيجف او هينشف في قنوات رؤوس الطبعه، فبالتالي هيحصل تقطيع في الصوره او ممكن لون يختفي او ممكن الصوره تطلع ابيض خالص. وتاني عيب ناس كتير قوي بتقع فيه وهي ان الناس بتسترخص وبتستخدم حبر تقليد او حبر صيني او بتستخدم اي حبر رخيص عشان توفر. عاوز اقول لك انك لو استخدمت اي حبر غير اصلي انت كده بتعجل في خراب او تلف رؤوس الطبعه. ولنفترض ان رؤوس الطابع او الهيد برينت المفروض تقعد معاك سنتين مثلا واستخدمت في الطبعه حبر مش اصلي، فبالتالي رؤوس الطبعه او الهيد برينت بدل ما يقعد معاك سنتين ممكن يقعد معاك 6 شهور او سنه، مع العلم ان مفيش حد يعرف الوقت الافتراضي لرؤوس الطبعه وملهاش فتره استخدام. طب دلوقتي عاوز اقيم كل طبعه بمركز بالنسبه لكل ميزه موجوده في الطبعه. لو هنتكلم على سرعه الطباعه والنسخ فعندك الطوابع الابسون في المركز الاول 10 ورقات بالاسود في الدقيقه و5 ورقات بالالوان في الدقيقه. وغير ان الطوابع الابسون فيها خاصيه الطباعه السريعه اللي بيوصل سرعتها 33 ورقه باللون الاسود في الدقيقه و15 ورقه بالالوان في الدقيقه. ثم الطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 في المركز الثاني 9 اوراق باللون الاسود في الدقيقه و5 اوراق بالالوان في الدقيقه. ثم في المركز الثالث الطوابع الاتش بي
جي 415 8 اوراق في الدقيقه باللون الاسود و5 اوراق في الدقيقه بالالوان. اما لو هنتكلم بخصوص جوده الطباعه، عندك المركز الاول الابسون 5760 في 1440 دي بي اي نقطه على البوصه، وفي المركز الثاني الطابعه الكانون الجي 3420 وهي 4800 في 1200 دي بي اي نقطه على البوصه، وفي المركز الثالث الطابعه الاتش بي 415 جوده الطباعه تصل الى 4800 في 1200 دي بي اي نقطه على البوصه. لكن بخصوص استخدام الثلاث طابعات، فعندك في المركز الاول الطابعه الكانون بيكسيما الجي 3420 واللي هيميزها الشاشه اللي موجوده في الطبعه، شاشه 2 سطح او شاشه 2 لاين، هتسهل لك استخدام الطبعه وجميع وظائفها واعداداتها بكل سهوله. وفي المركز الثاني الطابعه الاتش بي 415 يوجد بها شاشه صغيره جدا. اما في المركز الثالث الطابعه الابسون ال 4156 لا يوجد بها شاشه نهائي. اما ضمان الطابعات، في المركز الاول الطابعه الكانون بيكسيما الجي 3420 وهي عليها ضمان 3 سنوات في حاله انك سجلت بياناتك وبيانات الطبعه في الموقع الرسمي الخاص بكانون، وفي حاله انك لم تسجل بياناتك وبيانات الطبعه في الموقع الرسمي الخاص بكانون فهيكون الضمان سنه واحده من تاريخ الشراء. وفي المركز الثاني الطابعه الابسون ال 4156 ضمان سنه واحده من تاريخ الشراء. وفي المركز الثالث الطابعه الاتش بي 415 ضمان سنه واحده من تاريخ الشراء. ودي كانت نهايه حلقه النهارده عن افضل 3 طابعات بيشتغلوا بنظام الخزانات الخارجيه او التنكات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر من شركه ابسون وشركه كانون وشركه اتش بي. اتمنى تكونوا استفدتوا من حلقه النهارده، اتمنى ان الموضوع يكون نال اعجابكم. مستني اي استفسار ليكم بخصوص طبعات كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.